الكرام، مرحبا بكم اليوم في ملعب كاستور، هذا الملعب الذي تخرج منه العديد من الأسماء أمثال الإخوة بنجمين والإخوة دوبالا والإخوة حراك والإخوة مومن، واليوم يتدربن فيه أكثر من 140 لاعبة من مختلف الفئات العمرية. اليوم في حالة يرثى لها ويحتاج إلى ترميم من السلطات المحلية، وهذا ما يناشدنا به اليوم لاعبات مدرسة كرة اليد الودادية الوهرانية. لهذه المناسبة هذا ملعب كاستور ملعب شهير، كان فيه أجيال وأجيال من اللاعبين كرة اليد، منهم بنجمين، منهم حرات، منهم منهم مومن، منهم السجراري. هاد كاع اللاعبين تمارسوا في هذا الملعب، وراكم تشوفوا حالة الملعب هذا اللي كي راهي دايرة هذه. احنا تأسسنا في 212 ودادية وفيها الإناث، والحمد لله وصلنا نتائج، منها تتويج فريق الأكابر تاعنا اللي صعدوا إلى championnat تاع ممتاز. L'OPJ qui gère ce stade قلنا لهم زعما باللي ماذا بينا حنايا نصنعوا الستاد هذا، حنا نصنعوه، وطلبنا منهم ورانا قالوا يعطونا الجواب، لحد الان مازال ما شحال انتم هذا انتم؟ حنا بغينا نديروه في سبتمبر، لكن الطلب تاعكم حطيتوه في سبتمبر. في سبتمبر ولحد الان ما كانش جواب. صدر مانيش عارف لو وصل ولا ما وصلش، الملف وصل ولا ما وصلش. شنو الرسالة؟ حنايا بدا بينا الوالي يدي la responsabilité باش تأطير لهذا الملعب باش نجمو نصنعوه. حنا ماشي l'OPJ غادي تخلص، حنا غادي ندبروا رصالنا باش نسكموا ال terrain لاطفالنا، لاطفال حيكا. دربت الاصاغر خيره بالخمس. الحالة اللي تروني فيها الصغار stade déjà الصورة بدون تعليق، ال stade déjà مزري، فيه الاشواك، فيه goudron، déjà نخافوا على سلامه الاطفال. déjà كاين اطفال، كاين مدارس، وكاين benjamins، وكاين minimes. في هذه الحالة رغم ذلك راهم يجوا يترينوا مساكين، بصح في حاله غير لائقة. نوجه رسالة، نوجه رسالة هذا الاهتمام بهذه الفئة باش نمدو surtout في الغرب، بنمدو صوره مثاليه لكرة اليد. كلوش مالك، نلعب في نادي AHBO. رانا نتمنوا يسقموا لنا الصطاد باش نلعبوا غاية ترى فيه الحشيش وكاع، ايا ومنها نطوروا ونديروا مجهودات باش نفرحوا الشيخه تاعنا وباش نكونوا الوالا في ما بين les équipes، وسمحلناش باش نحضروا للمنافسات وال champion. عندي بنتي تريني هنايا، des fois طاحت هنايا كارثة، حتى اللي انا داويتها انا كلشي. الملعب هو الملعب راه في حاله كارثية، راه كارثة كبيرة ماشي كارثة. و la dernière fois تاني طاحت وحده كاع نصرخت، انا en personne ديتها ال dispensaire ونقيت. ملي كيقوموا بالسطات باش يحافظوا على يحافظوا على اللاعبات، même اللاعبات ما يكرهوش، باش ما يكرهوش دروك تطيح تقعد au lieu عندها deux fois، عندها 3 fois par semaine تريني، هي دروك هذيك 3 fois par semaine تريني صاي راهي blessée ما تنجمش تريني. اسموني مرام هند بن شيره، نتمنى رانا نمارسوا في ملعب كارثي، نتمنى باش يسقدونا الملعب باش نولوا نلعبوا خير من هكا. شكرا.